الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين إلى يوم الدين. غادي نتحدثوا إن شاء الله اليوم على واحد الكارت اللي سميتها أردوينو من صنع إيطاليا. هاد الكارت أردوينو تتساعد في إنشاء المشاريع. يمكن لك تخرج دي بروجي اللي انت تتفكر فيهم ويمكن عندك تبدع فيهم. هاد الكارطة حاليا شويه دايره الثمن وما كايناش في سميتو في المغرب. كاينه شركه وحده اللي تتليفريهم من ايطاليا لهنا في كازا. كاينين الشينوا دايرين 250 درهم، هادي انا كنت قديتها دابا دايره تقريبا 11000 ريال بلا ترونسبور. كاين هاد الاردوينو سميتها ليوناردو افيك الهيدر. كاين لي زوطخ اردوينو بحال الاردوينو اونو، اردوينو نانو، اردوينو روبو، اردوينو ميغا. غنشوفوا اذا هاد القطعه المركبه كي دايره. هاد المركبه من صنع ايطاليا، دونك فيها واحد بتيت دوكيمون عليها اللي بغا يقرا. وفي هاد المركبه فيها دايره على هاد الشكل. هاد القطعه سميتها فهي اصليه، سميتها اردوينو ليوناردو. هاد الاردوينو يحتوي على ميكرو كنترولور اللي فيه 32 كيلو مع اس رام مع اي بروم افيك ان ميموار فلاش ديال 32 كيلو بايت. هذا من صنع شركة اتميل اللي هي معروفة على الصعيد العالمي، تتصنع دي ميكرو كنترولور اللي خفاف بزاف. دونك نشوفوا هذا هو الميكرو كنترولور من اتميغا 32 اي 4. هذا ان اوسيلاتور ديال 16 ميجا هرتز. عندنا ان بورت يو اس بي، وعندنا واحد ان ريغولاتور اللي هذا ريغولاتور لينيير تيخرج 5 فولت. الداخل فيه دي فيلتراج، فيه بزاف الحوايج. عندنا واحد المركبه هذه صغيره، هذه تدير لا ليزون سيري مع الميكرو كنترولور، وهي اللي تدير لان الميكرو كنترولور تيتواصل مع العالم الخارجي بالبورت سيري. هاد الميكرو كنترولور مع هذه تدير لنا واحد تتكونفيرتي لينا من بور سيري البور يو اس بي. عندنا هنا 3 أو 4 التعليلات. عندنا ار اكس، تي اكس، وعندنا لومب، وعندنا هذه تاع الاون. هذه توجور تتكون شاعله، وهذه لومب راها سيري مع الرقم 13. وهذه ار اكس و تي اكس هذه مثلا احنا غادي نشوفوها ان شاء الله، وغادي نشرحوا بالتفصيل ديالها شنو تتعني هاد ار اكس شنو تتعني هاد تي اكس. ليوناردو، هاد الاردوينو ليوناردو تيحتوي على 20 اونتري سورتي، منهم 14 ديجيتال ومنهم 6 انالوج. 14 ديجيتال من 0 حتى 13. يمكن لينا نستعملوا كذلك واحد الفائده ان عندهم لي بيلسيون ويد موديليشن كاين في البور 3 وفي البور 5 وفي البور 6 وفي البور 9 وفي البور 10 و11 و13. وعندنا 6 ديال لي بور انالوجيك من A0 حتى A5. هاد لي بور انالوجيك يمكننا نخدموا بهم يا ديجيتال او انالوجيك، وهادو تنخدموا بهم غير ديجيتال. وكاين عندنا 7 و8 و2 و4 و12 يمكن لينا نخدموا بهم كذلك انالوجيك، هما ديجيتال ويمكن لينا نخدموا بهم انالوجيك. دونك هذه هي المركبه ديال الاردوينو، وهذه ان بوطون بوسوار باش نديروا الروسيت ديال البروغرام. يمكن لينا مثلا ملي تنصايبوا دي بروجي تيمشي البروجي بيان سور الميكرو كنترولور في الميموار فلاش. يمكن لينا نستغناو على البيسي وعنده واحد الاونطري شار عباره عن شارجور تيتراوح ما بين 7 حتى 20 فولت.
يمكن لها استعمال خارجي، يمكن لك تبروغرامي وتهز مثلا الاردوينو تخدم بها شي بلاصه اخرى. دونك هذه عباره، والاخرين ما كما تيبقى عباره عن دي ريزيستانس صغار، دي كوندنساتور صغار. دونك هذه هي المركبه ديال الاردوينو. عندها زايده على الاونو بيان سور، عندها مثلا دي يمكن لها دير مثلا تكونفيرتي من سينيال انالوجيك نيميريك على جو بونس تاع 14 بيت، وتدير كذلك تتكونفيرتي من نيميريك الانالوجيك على 14 بيت. كما تشوفوا راها اصليه ماد ان ايطالي. هذه غاليه في الثمن شويه، وكاينه شركه وحده اللي تتصدرها. دونك غادي تكون ان شاء الله السلسله حول كيفاش نخدموا بهاد سميتو اردوينو، كيفاش نبروغراميو بها، لان عندها لونغ خاص ماشي سي او ماشي سي بلس، عندها لونغ مفتوحه. دونك هذه تتبقى غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي نبروغراميو بها، كيفاش نخدموا ننشئوا مشاريع دي بروجي اللي في ارض الواقع غادي نخرجوهم، كيفاش نخدموا مثلا نكتبوا افيك ان كلافي، نشوفوا كيفاش مثلا نشوفوا دي افيك دي زيل سي دي، كيفاش نتحكموا في موتور مثلا سواء كان با او كونتيني بالبي سي او مثلا بليتوش. وغادي نشوفوا مثلا لي زافيشور، نشوفوا افيشور 7 سيغمون، نشوفوا شنو هو الملتيبليكساج، نشوفوا بزاف د الحوايج. دونك هذه هي السلسله ان شاء الله اللي غادي تدور حول اردوينو ليوناردو. دونك غادي نوجدوا حنا واحد بسيت بروجي صغيور لي جو د ليميير صايبناه، ماشي شي حاجه، ولكن غير باش نشوفوا نعطيو القدره ديالها. دابا مثلا انا غياليزيت واحد الكوموند كارت كوموند ديال 3 مواطر با اللي فيها خدمه بزاف، خصك تبروغرامي وتكومبيلي البروغرام في البيك، وعاد تشوف لي سيركوي، وعاد الكوارتز، وعاد بزاف المسائل. ها يمكن هادشي كامل نستغناو عليه، نديرو مباشره، نخدمو مباشره من الموتور با. هذه هي الفضل ديال هاد الاردوينو. دونك غادي نشوفوا كيفاش غادي نخدموا ان جو دو ليميير اللي هو ساهل. نخدموا غير بثلاثه سميتو 3 ديال لي ليد، بصات شي حاجه بسيطه. يمكن لينا هنا راه نتحكموا ب 20 ليد، غير ماشي غير بالطبع، حنا غير نوضحوا وصافي. دونك اركبوا لي ليد. دونك بروغرام ديجا انا خدمته، ماشي شي بروغرام، غير خدمنا بالبور واحد. نخليو شانتي غادي نبروغراميو باد واحد والباد جوج والباد 3. حتى اليو اس بي اللي تتخدم بها راه تتخدم بالميكرو يو اس بي، ماشي باليو اس بي كابل يو اس بي. كما تشوفوا كابل ميكرو يو اس بي. وغادي نبروغراميو ونلصقوها مع بور يو اس بي ديالنا ديال بي سي. دونك ها هي خدمات. يكفي ان البروغرام صايبوه في اردوينو ونديروه لا كومبيلاسيون.
صافي يتحبس. دونك درنا دابا ان بوطون ديال ريسيت. نشوفو بالليمير هذا بسيط بطبيعة الحال. هذه غير باش نجربو مثلا اردوينو، كتبنا واحد البروغرام داغي. اما البروغرام اللي نشوفو ان شاء الله غادي نشوفو على اساس نخدمو افيك دي زيل سي دي، افيك دي موتور با ا با، افيك بزاف الحوايج دي افيشور 7 سيغمون. نشوفو كيفاش نخرجو دي بروجي.